يخبل يخبل يخبل. هنا موجود بس على الصفحة مالتها منزلته من 96 يورو بس ب 66، للي يحب العطور الدافيه الهادئه. اني هذا اللي اخذته، الفانيلا، العود، عود يعني كان بالنسبة لي كلش مهم، ال Pistazien اللي هي الفستق الاخضر، golden room، crème brûlée كلش طيبة هاي اموت عليها الاكله، والشكر الجوزي. باعوا بنات، هسه نشفت، شوفوا اللون ما يتحرك، فد شي يجنن. طبعا الزيتون عنده اشياء رهيبة على Black Friday، فتعالوا اشوفكم شنو هم. والعرض الاخ اللي انا همين جيت اريد اشتري الصراحه، لانه فد شي دمار شامل يخبل شي. هاي المكواه بنات، مثلا البردات اريد اعلقها، اني ما بي حيل اقعد احطها على مالت الاوتي وسنة وتعالي وخري منها. هاي انت معلقتها، تجيني بهاي تخرطيها هيجي، صارت بدون تعقيدات. هسه راح نجي على تخفيض 45%، عمره ما صاير هذا الشيء بهاي الماركة او بهاي ال Firma بنات، على منتجات غيرت وجهي 180 درجة، ضد التجاعيد، ضد الكلف، تصغر المسامات، كلها فقط. هسه وين اجينا؟ اجينا للتاكو من يوم 23 11 الى 4 12، 2 30 Prozent و3 ب 25 Prozent، يعني صوروا هاي تصير فقط ب 35 يورو. لل C und A سمعت عنده اشياء كلش حلوه، اشياء كلش حلوة لاعياد الميلاد او لاي شيء، راس السنه، سلفستا، هيك شيء، او حتى المناسبات يعني. فخلونا نشوف شنو عندهم عروض وشنو الاشياء الموجودة يمهم. شوفوا حبايب، هنا أنا همينة كاتب لكم 20% عند ال C und A على كل شيء، بس يعني تعرفون هاي ال Gutschein ات اذا تشتروها ما عندهم عليها 20% من يوم 23 الى 27، يعني فد شي كلش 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 حلو. und لازم اقل شي تشترونه ب 20 يورو حتى يسوي لكم 20%. هاي اول outfit جذبني، يعجبني يعني هيك شي. هسه شوفتكم بالتاكو من هاي الطويلة هيك تطلع تقريبا. oh mein Gott، اني اموت على هاي البناطير، باعوا شلون جمال. واني يعجبني انه هاي اللي فوق هيك صايرة انه هيك عريضة، يعني كلش حلوة، ملمسها رائع. und باعوها هنا همين دافية، سعرها 40 يورو، عليها 20%، يعني تطلع تقريبا ب 32. شفت هذا البنطلون كلش جذبني، أنا كلش عجبني لون رصاصي، وهذا همينه هيك شتوي، ملمسه كلش حلو، مو هذا الصوف اللي مرات يچكچك الجسم، كلش ناعم. شوفوا سعره 40 يورو. واللي عجبني وياه هي هاي، باعوا الجمال مالتها بنات، شوفوا الفصوص اللي حاطيها، هذا details هيك صغير بس تلعب مرات دور كلش كبير. شفت هنا همينة الاكسسوارات الجميلة اللي موجودة، همينة عليها 20% بنات. هاي المحابس كلها silver يعني فضة. طبعا اجيت هنا دا اتمشى اشوف بعد شنو اكو اشياء حلوة، لقيت set يجنن بنات، جد كلش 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 حلو. تعرفون اكو هسه يعني نازله بهالوقت هاي ال set ات اللي تكون مثلا Zweiteiler، يا مثلا بنطلون وبلوز، تنوره وبلوز او هيك شيء. C und A عنده اشياء رهيبة من هذول ال Zweiteiler. راح اشوفكم كم قطعه واشوفكم همين شنو عجبني، واذا عجبكم روحوا شوفوا واخذوا، اكيد اسعارها حتكون همينه كلش حلوة ومناسبه. وشفت هناك قبوط، oh mein Gott، تعالوا وياي خليني اشوفكم احسن. هذا ال Zweiteiler اللي عجبني بنات. ممكن نحكي عن جمالها. طبعا هاي كلها موضة، يعني حتى لو مثلا تشتريها للتنورة، okay، خلينا نشوف لكم سعرها. سعرها بس ب16. تشتريها للتنورة وتشتري مثلا وياها هذا البلوز اللي سعره ب13 يورو. رهيبة. يعني هاي التنورة هم تقدرين تلبسيها وحدها ويا بلوز ثخين، يعني مثلا مثل هذا بس لونه اسود. هسه وصلنا لل Zweiteiler الثاني اللي هو عبارة عن هاي التنورة الخضراء الجميلة وياها هذا البلوز اللي يجنن، همين ابو الرقبة يلبس لي فوق، اثنينات سوية فد شي كلش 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 حلو. هذا هسه راح اخذه لازم وياي. ليش؟ انا صار لي مدة دا ادور على بليزر اللي هو سترة يكون طويل، يكون همينه مثل الفستان، يعني تلبسوه. شوفوا، ب50 وعليه ال20%، يعني يصير ب40 يورو. بعد دقم مالته تجنن، يلبس هيجي وياه مثلا boot، اي شيء انت تحبين تنسقين وياه. كلش حبيته. طبعا طويل ويفي بالغرض. مرات ما بيه حيل اقعد انسق، فتطلعين هذا تلبسيه وتقولي لهم bye bye، ومع ذلك انت طالعه كلش مرتبه وشي جميل. هسه اجينا هنا على مود اشوفكم احسن واقوى تخفيض صار بهاي السنة، وهي اللي ماركة خلت وجهي او بشرتي تتغير 180 درجة. هالمرة عندهم 45% على منتجاتهم اللي بعد مستحيل اقدر استغنى عنها. وهاي الماركة الغنية عن التعريف هي ماركة Beauty Mates اللي انتم تعرفوها، اني دائما احكي بيها. هالمرة راح نحكي عن ال serum ال Pore Minimizer اللي يصغر المسامات، اللي يساعد اي واحد يريد من هسه يعتني بالبشرة مالته، وخصوصا احنا فوق ال 27 سنة، 28 سنة، انا هسه 33، فلهذا كلش مهم عندي انه استخدم هذا السيروم. ليش؟ لانه اريد من هسه، وطبعا انا من كان لازم عمري 27، 25 ابدي اعتني بالبشرة مالتي على مود الخطوط اللي تطلع ويا العمر والتجاعيد تبدي تتكافح. يعني هذا السيروم يكافحها، انه ما يخلي تبدي تطلع التجاعيد او يحاربها، انه ما يخلي تطلع التجاعيد، او حتى لو اذا موجوده انه شوي شوي يبدي يقلل من عندها، يمليها، انه وكانه شي واحد ضارب بوتوكس، انه فد شي رهيب. فهاي الاشياء انا كلها بهذا بواسطة هذا الجميل ال serum ال Pore Minimizer اللي هو من يصغر المسام، يحارب مثل ما قلت لكم الخطوط مالت البشرة والتجاعيد اللي راح تبدي تطلع او للناس اللي عندها اياه. وشي كلش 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 مهم همينه انه يحارب الكلف. تعرفون هاي التصبغات همين اللي موجودة على البشرة، همين يحاربها لأنه بال vitamin B3 اللي هو النيتسياميد، وبيهم ال vitamin C اللي كلش مهم. فهذا تركيزه كلش كلش عالي. استخدمه مرة باليوم، مرة يعجبني بالليل، مرة يعجبني الصبح، فكيفكم انتم تختارون. وبعدين استخدم سيروم ثاني. تعرفون انا Beauty Mates ما استغنى عنها. بنات، 45%، 45% الهيك اشياء خالية من اي مواد كيميائية، ما بيها اي شيء حيواني، وهمينة ما يسوون ال test مالتهم على الحيوان. ورا ما تحطون السيروم تنتظرون ساعة، تنتظرون دقيقة او دقيقتين على مود البشرة تمتصه، ومرات تحسون انه شوية يلزق، هذا الشيء كلش عادي. فهسه راح تجون هسه تاخذون من الكريمة مالتي حكيت لكم عنها، اللي هسه ال Formulierung مالتها، التركيز مالتها او التركيب مالتها الجديد مسوي انه يبقى الترطيب لمدة 5 ايام. بنات، عندكم baby Haut، Haut مال طفل، الترطيب. رهيب. هاي الماركة مثل ما تعرفون ألمانية 100%. الحلو بيها همينة، أخاف عندك تحسس، ولو هي صانعيها لجميع أنواع البشرة، بس أخاف بنات عندهم مثلا لابد إنه أحد يقول إنه okay مثلا ما والمتني أو هاي. الحلو بيها إنه إذا اشتريتوها وشفتوا ورا اول استخدام، ثاني استخدام انه okay، انا انصح دائما ورا الثاني او ثالث استخدام، لانه ممكن اول استخدام يكون وجهك بعده يتعلم عليها، فورا الثاني والثالث تقومي تحسين انه هي تناسب بشرتك لو لا. انه اخاف تشوفيها انه ما تناسب البشرة مالتك، ترجع لهم اياه خلال 30 يوم ويرجعوا لك فلوسك. فهذا الشيء يخليكم تشوفون انهم ايش قد واثقين من مالتهم المنتجات. فانا هاي المنتجات مالت Beauty Mates مستحيل استغنى عنها، خصوصا هسه اليوم 24 بالشهر وباكر 25، عندهم 45% بالكود مالتي غانات 45، ووراها يوم الاحد ويوم الاثنين، اخاف ما تلحقون باكر واليوم تطلبون، عندهم شو اسمه، عندهم ال 40%. فبنات ابدا لا تخلون هاي الفرصة تروح من ايدكم. موجود كل شيء بصندوق الوصف، روحوا هناك طبوا على ال website مالتهم، واكو اشياء هواية اثنين بس اكو هواية اشياء تقدرون همين تستخدموها، بس انا حاليا مالتي هذا ال favorite او هذا المفضل، لانه كلف، تصبغات، تجاعيد، ما اعرف شنو ومسامات تصغير، فهذا انه بالنسبة لي فشي كلش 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 حلو ومحتاجته. و yeah، خلونا نكمل الفيديو. هسه وين راح نجي؟ راح نجي للزاتون. اكو ثلاث اشياء مسويها، طبعا فشي كلش رهيب. تعال اشوفكم شنو هم المفضلات مالتي، شنو راح اخذ من هنا. جينا نشوف ال AirPods. ال AirPods صارت فقط ب105 يورو، سعرها ب180، فهاي لازم واحد ياخذها. هي صح ال Generation القديمة بس تفي بالغرض. طبعا انا قبل فترة، ما عليكم، هم مرة لكم شاري، قبل فترة اجيت اشتريت ال Dyson من لانه كنت كاتله نفسي عليه، حسيت انه شعري بدا يتعب وهاي، فاشتريته على مود لاني هواية اسرحه وهيك شيء، فاخذته ب 600 يورو مع الاسف. هسه جيت هنا اريد اصور لكم ال Dyson شقد منزلية وانصحكم به بنات، الصراحة يجنن، بس هو بالبداية صعب، واحد لازم يتعلم عليه، يعرف شلون يشتغل بيه، وبعدين يمشي كله perfect، كلش حلو. بس انا بالبداية هم عانيت، قلت هي انا اشتريته بهالقد وما دا اقدر اسوي بيه شعري وما قاعدة اسوي Locken او مثلا اسويه على صفحة او هيك شيء. بس بعدين من قمت استخدمه وتعلمت عليه اكثر واكثر، شفت tutorials همين على اليوتيوب، كلش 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 حبيته. فخلوني اشوفكم بشقد صاير، يعني هيك كلش حلو، وصراحة تقدرون هم تاخذوه بالاقساط لانه شيء ما يتعب الشعر، يسرحه بسرعة وينطي لمعة مو طبيعيه. من 600 يورو صاير ب479، وتقدرون همينه تسوون عليه شو اسمه Ratenzahlung. ما اعرف، يجنن. انا genau هذا عندي اياه، genau هذا اشتريته. والعرض اللاخ اللي انا همين جيت اريد اشتري، الصراحة خبل. شوفوا هو سعره ب60 يورو، هسه صاير ب40، يعني حتى لو بعض الناس يقولون هي بس 20، بس ال20 يعني haben oder nicht haben، صح لو لا؟ تقدرون تعوضوها بشيء ثاني تجيبوه. المهم هذا الفليبس اني كوما شفته وهواية يستخدموه، والصراحة تعرفون من تسافرون وهاي الهوتيل اللي رايحين بيه او المكان اللي بيه عندهم اوتي او هيك شيء، هاي المكواه بنات. شوفوا هذا يخبل، هذا هيك يصير يتصفط، يصير هالقدوته هيك وتحطوه بالجنطة، حتى بالبيت تقدرون مثلا الملابس تعلقيها تسويها، انه ما يحتاج الا تحطيها على الفراش او هيك شيء، لانه هذا شنو بخار، فتقدرون تسووه هيك يعني وهي حاطتها انت للملابس موقفتها تجين مثل المسدس، تفهمون علي؟ رهيب. اني هذا جاي همينه اريد اشتري، وهسه راح خلي اقول لكم بس شوفوا هنا حاطيكم هنا تعبوا مي. وهنا قال لكم شلون تصفطوه. هنا شو اسمه، يقولوا لكم تنتظرون حتى اقل من 30 ثانية تقدرون تبدون تشتغلون عليه، ففد شيء كلش حلو. انا راح اجيبه واعرف نفسي اني مستحيل اتندم. يلا، وهسه اجينا بالها اند ام، مكاني المفضل اللي احبه، اعشقه. So ال H&M عنده اذا اشتريتوا ب40 يورو يسوي لكم 20% خصم. انه تصيرون لازم تكونوا member، okay، انه موجودين، يعني عندكم هاي مالتهم ال card وهيك شيء. انا هاي اصلا انصح كل واحد يسجل بالها اند ام، لانه الصراحة عندهم تخفيضات رهيبه، ودائما من يبدي ال sale اول ناس يبدون يسوون لهم ال sale هم اللي عندهم member. فخلونا نشوف شنو راح يعجبني وشنو راح اخذ. يعني شوفوا، سعرها ب90 وعليها يجي 20%، تصير فقط ب72. وباعوها هنا من جوا تخبل. شوفوا هاي منها هيك تنسد، يقدر يرفعها على مود لا يبرد. احنا هاي هسه راح ناخذها لانه انا صراحة كلش حبيتها. So هسه صعدت هنا لي فوق وشفت عندهم اشياء كلش حلوة. خليني اشوفكم اول set عجبني واعتقد راح اخذه. باعوا بنات، هذا ال set كلش عجبني. شوفوها شلون جمال هاي التنورة، وهي اللي محليتها انه بها هاي الفتحة منها. وباعوا هذا، انا الصراحة عندي تنورة هيك جلد اشتريتها من ال Primark. شوفوا هاي ب35 وعليها يعني ويا هاي تصير 50، انه اثنيناتها تكون 50 و35، 85، وعليها 20% تاخذون هذا ال set. شي كلش حلو. طبعا اكو boot شفته اونلاين موجود، بس قصدي اونلاين كانت رقم 39، تكرمون، انا بس 39 كان مبيوع، فقالوا انه اكو بعد واحد من عنده او اثنين موجود هنا. فهسه خل نجي ندور عليه ونشوف اذا موجود صدق هنا او لا. هو تقريبا مثل هذا بس لونه اسود. انا هذا هم الصراحة كلش عجبني. هسه راح اطلع لكم outfit مال بنيه لابسه هذا وياه، طالع فد شي خرافي، كلش حلو ال outfit مالتها. فهذا هم كلش عجبني، واذا شفت هسه 39 صاير بس ب20 يورو، بس المشكلة ما اعرف اذا قياسي. Doch، 39 هنا، yes، لقيته. هذا auf jeden Fall اخذه وياي، بس اشوفكم شلون راح البسه. الصراحة بنات ما اعرف مدى القيه، فهسه سالتها راح تشوف لي اياه بال System اذا صدق اكو هنا لو لا، لان تقول مرات بنفس اليوم يجوز الصبح جايين وماخذيه او مشتري او هيك شيء، ف Pech gehabt. المهم هسه راح اروح اكمل المسواق الباقي واشوف شنو بعد اكو شيء حلو اقدر انصح بيه، فخلونا نكمل. طبعا لقيت هاي، انا هاي من هذاك المرة كنت اريدها، بس راح اجربها وياكم نشوفها ويا ال boots. هاي حلوة تصير. تعالوا وياي. شوفوا بنات، السعر 70 يورو. هاي اذا تريدون تشوفوها اونلاين طبعا تكون هاي مالتها الرقم. So انا قاعدة دا اريد ادور لي شو اسمه الحفله، يعني الحفلات اللي راح تصير بشهر ال 12. بس شوفوا الجمال هذا، باعوا اللون مالته بنات شلون جميل، كلش كلش حلو. Und خلينا نشوف قديش السعر. Wow بنات، 20 يورو. انا هنا موجودة ب Sephora، بس اريد اشوفكم الاشياء اللي انا طلبتها من Huda Beauty لان بعدها ما واصله. بس لا تطلبوها من Sephora، طبوا على الصفحة مالتها الرسميه، لانه هناك مسويه تنزيلات. Sephora مسويه بس 20% وما يستاهل الصراحه، لانه هي مسويه تنزيلات بداعه، يعني كلش كلش هوايه. اول شيء طلبته اني من هناك المسكارا مالتها، هاي هي، كلش كلش حلوه. باع ال review مالتها، وهوايه شفتها وشفت ناس تحكي بيها. فهاي اول شيء انا طلبته من Huda Beauty. الشيء الثاني اللي طلبته اللي هو هذا ال Peach Kiss. بنات، هذا tint، يعني ينحط على الخدود وهمينه حمرة بنفس الوقت، تجنن تجنن تجنن. يمها بالصفحة سعرها بس 18 يورو. طبعا حطيت لكم اياها هسه هنا، وبعدين راح اشوفكم اياه شلون يصير وشلون يبقى. تحطوه على الشفايف وتحطوه على خدود ويبقى يوم كامل، يعني لون ما يروح. فهذا الشيء كلش كلش حلو وغريب. هاي الالوان هنا موجوده. انا بالنسبة لي حبيت ال Berry Kiss، بس كان ما موجود، ما اعرف اذا هسه رجع، وحبيت ال Peachy Kiss، فهذا طلبته لانه كان موجود. الشيء الثاني اللي دائما اطلبه، كل ما يخلص ارجع اشتري، اللي هو حمرة ال Bombshell. هي هاي واحد من ال best seller مالتها. خلي احط لكم اياها واشوفكم لونها شلون يصير. باعوا، ما اعرف الضوء هنا شلونه، بس شوفوا شلون صايرة وردي على شوية بصلي، يعني بيها لونين مندمجه مع بعض، فد شي كلش حلو. الحلو هم انها تبقى على الشفه اذا تاكلين او لا. قبل ما تحطيها تحطين شوية فازلين على شفتك وبعدين تحطيها لهاي الحمرة. بنات، كلش كلش حلوة ولونها يرهم اذا صيف، اذا شتاء، اذا خريف، يرهم على كل شيء. ما اعرف شلون وقفته، بس الموبايل هنا، بس اريد اشوفكم. باعوا بنات، هسه نشفت، شوفوا اللون ما يتحرك، فد شي يجنن. بس شوفوا الجمال، هاي بعده مو complete يابس، بس شوفوا شلون رهيب. يعني هذا اذا جبتوه تسوون شيء صح. وانا الصراحة همينه جبت هواي اشياء من عندها، لان اعرفها هي تدعم حبيبه قلبنا فلسطين، فحبيت اطلب من عندها direct من الصفحة مالتها مو من Sephora، لانه تستاهل كل خير، واي احد يدعم قضيتنا يستاهل كل خير، واحنا همينه ندعمه. ف yeah، هسه راح اشوفكم العطر اللي طلبته من عندها، واحد من ال best seller، من اجمل العطور اللي موجوده، ريحته تجنن. و yeah، خليني اشوفكم شنو اسمه. العطر اللي طلبته من Kayali، اكيد كلكم تعرفوه. اني هذا اللي اخذته، هذا ال Vanilla Royale Sugared Pistachio، يعني اللي هي فستق انه سكر وفانيلا وهيك شيء، يعني بيها مينه شيء من العود يخبل. هنا أنا موجود، بس على الصفحة مالتها منزلته من ال 96 يورو بس ب 66، للي يحب العطور الدافيه الهادئه، فانصحكم به. و yeah، هاي الاشياء اللي طلبتها. هسه وين جينا؟ اجينا للتاكو. شوفوا، عندهم همينه Black Week، وهسه راح نروح نشوف من يا يوم ليا يوم والتنزيلات ايش قد. خلونا ندخل. شوفوا التنزيلات اللي عندهم بتاكو من يوم 23 11 الى 4 12. واني همينة عندي هاي ال app، نزلتها بوقتها، تصير عليها التخفيضات بشكل مو طبيعي. خلينا نطب ونشوف شكو ماكو. شوفوا بنات، هسه أنا طبيت للتاكو. هاي أنا من زمان أريد لي هيجي فستة. ممكن نحكي نشوف الجمال مالتها؟ باعوها، وحتى كلش دافية، كلش حلوة. سعرها ب50 يورو. تنزلون ال app ينطوكم 5 coupons، اثنين 30% وثلاثة ب25%. يعني صوروا، هاي تصير فقط ب35 يورو، وشوفوها شلون طويلة، شلون حلوة. بس لازم تنزلون ال app، وتقدرون تجون همين للمحل، هم يساعدوكم تنزلوها. انا عندي اياها، فهسه راح اخذ هاي وياي. هنا شوفوا شنو عجبني، بس خصوصا جاية اعياد، احنا هسه ويا مالتنا الفرما وهيجي شي، حنسوي Weihnachtsfeier هيجي شي. بنات، يجنن يجنن، تكمة، وباعوا اللمعة اللي بيه شكد حلوة. شوفوا سعره فقط ب30 يورو، وتصوروا تجي عليها 30% همينة، يعني تقريبا ناقص 9 يورو، 21، ولا شي ولا شي على هال quality الحلوة اللي هو بيه. فيعني هنا أي شي تجون تختاروا، لأنه هي على خمس أشياء ال coupons تنزل، تقدرون مثلا تختارون خمس أشياء وعليها تسوون التنزيلات. شوفوا ذاك الجمال. هاي قلنا همينة إذا تلبسين ليجنز جواها، المحجبات، للناس اللي تحب تلبس طويل. أنا مثلا يعجبني هيجي شي ألبس هاي الليجنز، فما يعجبني إنه ألبس شي بس لحد هنا، أحب دائما إنه يغطي لحد هنا. فملمسها روعة، شي كلش حلو. وباعوا جميع الفيك اللي بيها. شوفوا هذا السحاب على صفحة. Und خليني اشوف لكم بيش فقط ب26 يورو، وعليها تجي 30% او تستخدمون الكوبون ابو 25%. مع هذا الجمال، اللون الاخضر مالته، او مثلا اي هذا تلبسوه فوقها، شي كلش حلو. والحلو انه باقين شهر ال 12، يعني هاي التنزيلات. اني هذا كلش عجبني وملمسه يخبل، لونه هيجي مو هذا الرصاص الفاتح الطوخ، كلش حلو، هذا كلش حلو. باعوا، ب50 يورو، يعني همين يصير ب35 اذا تاخذون عليه 30 Prozent. وهاي اني، hello، هذا ال outfit مالتي اليوم، كاجوال وشي كلش سريع. اما اصور الفيديو وان شاء الله تستفادوا منه. يلا نكمل. شوفوا هذا شقد حلو، شلون جمال، باعوا طويل، تلبسون وياه boot هيجي شي. وباعوا بس ب20 يورو، بس ب20، ويا الكوبون اذا جبتي ابو ال30 طبعا راح يصير بس ب16، ja 14، 14 يصير. ja شوفوا البجايم شقد حلوة، اشياء مالت اطفال، هنا عندهم اشياء مالت نوم، يعني شي كلش مميز. فتعالوا تفرجوا، اختاروا.